يلا اطلع، شو بك خايفان؟ قرب. ابو رصاص ملك السطوح والمناسبات السعيدة. لما بيطل الزعيم هي طلقة طلقة على الخفيف. طلع الزعيم. ستيريو بيخلص مشط بتركب مشط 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 مشط. بده يكون واحد سميع يعني. كل مناسبة بدك تقول إلى إيقاع، يكون في حزن، في إيقاع حزين بيجي. صح. في هاي message هلا. أبو غضب إجا بنت. نسق، إيه؟ نسق معي. خليك على تنسيق. يا عيني عليك. مبروك. لا يا بهيم، طالع بال B7 ولا؟ ضبة لبنت، إجا بنت. خلي ال B7 للصبي.